السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد بديتو لكم اليوم الجمعة ان شاء الله. اليوم الجمعة البنات، غادي ندير لكم الكسكسو. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو البنات، وما تنسونيش بالاشتراك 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 وبال partage وبشي commentaire زوين. كنقرا جميع التعاليق، شي commentaire زوين البنات يكون محفز، الله يسهل عليكم، فضلا وليس امرا كيف ما كنقول لكم دائما. وشكرا للميمات الحنينات اللي كيتواصلوا معايا، وشكرا لخوتي وخواتاتي اللي كيتواصلوا معايا، الله يسهل عليكم يا ربي. والقناة قناتكم كيف ما كنقول لكم يوميا، القناة قناتكم، بلا بيكم راه ما نسوى والو. كنتمنى تشرفوني وتدخلوا عندي البنات، نطلع شوية هذه القناة، يعني راني في امس الحاجة ليها. الله يسهل عليكم يا ربي ويرزقكم من حيث لا تحتسبوا. وفي هذا النهار ديال الجمعة البنات، المهم ما نطولش عليكم. كيف ما كتشوفوا اليوم تحسمت لاله ودرت عديد الروتين البنات، كله هذا الفيديو كله يعني كله روتين. عندي بنات هنايا غنصايب كسكسو، عندي شله ما يدار، بقاو معايا ما تزابيوش. المهم كيف ما كتشوفوا البنات، سكسو خليوه على الله وصافي. والله العظيم راني واخا كنشارك معاكم، واخا كنضحك معاكم، واخا كنقول نشارك معاكم فيديوهات، ان البنات كيف ما كتعرفوا راني ما كنلوحش يوميا، راني ما كنلوحش يوميا، كنلوح مرة مرة، كنلوح البنات كما قلت لكم مرة مرة. وراكم كيف ما عارفين غير مع الوقت وصافي والشغال وهذا، وزادوا كملوا علينا خوتي هاد الصحاب الاستفادة. والله العظيم حتى الراس مفرقع، ويعني وبنادم كيبقى يخمم ويفكر وكيخمم ان حوايجو غيتلاحوا ليه للزنقه وغادي يتشرد، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والله هادشي اللي غادي نقولو، وهادشي باش كنصبروا ريوسنا قسما بالله. اما داكشي اللي كنشوفو دابا حاليا واقع لخوتنا راه في الصراحة كيألم وكيدور في الخاطر. راكم شفتوا نتوما داكشي وعرفتوا ان العشوائي البنات كامل غادي يحيد، وحنا كاينين في العشوائي، راه ساكنين حتى حنا البنات غير في العشوائي. الصراحة خاطرنا كيضرنا والله العظيم، ما عندناش فين نمشيو وما كاينش فين نمشيو. وزيدين قال لك انك خاصك تعطي 10 المليون، ما عندناش منين نعطيوها، ما نكذبوش على الله قسما بالله ما عندناش منين نعطيوها. ونحوزوا امرنا الله، والله يدير شي تاويل ديال الخير، كنتمناو من الله ما يحشمناش والله يدير شي تاويل الخير. اما هادشي اللي جاي البنات راه مجهد الصراحة. البنات تواصلوا معايا، راه يعني حوايجهم مساكن في الزنقة دابا حاليا، حوايج في الزنقة. هادشي علاش البنات ما بقيتش كنشارك معكم بزاف، ما بقيتش كنحط الفيديوهات بزاف، ما الراس مخربق والله العظيم. ولكن الحمد لله، الحمد لله على كل حال. هادشي اللي غنقولوا منا من خوتنا، نتمنوا من الله ما يضيعوناش. هادشي اللي كاين، نتمنوا من الله ما يضيعوناش. والدعوات ديالكم البنات، كنتمنى الدعوات، الدعوات، خليو لي الدعوات البنات في الكومونتيرات. الله يدير لينا شي تاويل ديال الخير، الله يدير لينا شي تاويل ديال الخير يا ربي، وترزقنا من حيث لا نحتسب. هادشي اللي كاين اخوتي، صراحة كيضر هادشي في الخاطر والله العظيم. المهم ما عندش شي مشكل، الله يصوب، الله يصوب هادشي اللي كاين، الله يصوب. صافي البنات كيف ما شفتوا هنايا، شوفوا القريعه البنات تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. بقى لينا البنات غير ايامات في هاد الكوزينة، يلا صايبتها البنات وحلقت عليها زعما شوية، ويعني احسن من كيف ما كانت وصافي. المهم قديتها شوية، ولا ريبوا ليا غتبقى فيا والله العظيم، غتبقى فيا كويزينتي. ولكن هادشي جاي من الفوق، امر ماشي بايدنا ولا بايد الاخر ولا بايد الاخرى، ولا داكشي جاي خوت من الفوق، ما عندك ما ديري. هادشي اللي كاين اخوتي. صافي البنات هنايا قطعت ديك الخضرة درتها تما كتغسل، ديك القريعه تبارك الله ما شاء الله، عرفتي البنات كتشهي، حمرا زوينة. صافي هنايا درت السميده. صافي هنا البنات السميده بسبستها هكايا بشوية ديال الزويته، وغنديرها حتى هي تفور. وعندي البنات واحد الثلاجة حتى هي باقا عندي حال، حتى هي البنات حتى هي غادا ندوز غنضرب لها واحد الغسله وغادا نشاركها معكم ان شاء الله. غير ما تنسونيش البنات، ما تنسونيش بالاشتراك، ما تنسونيش ب commentaire زوين. خليو لي البنات راني كنجاوب كاع التعاليق كنجاوبهم، الله يسهل عليكم يا ربي ما صعب. صافي. انا البنات راه غير كيلو ديال السميده هذا اللي كتشوفوا فيه، ما كاين حتى شي واحد، كاين غير انا والام ديالي والزوج ديالي. صافي درنا غدانا اللي قسم الله، قلنا نتغداو به واخا القلب عامر والراس عامر، ولكن ماشي مشكل، ما بنادم ما غاديش يبقى بلا ماكله، داكشي اللي كاين اخوتي. صافي هنا البنات دابا دزت لهاد الثلاجة، عرفتو راه عندي ولات حالتها شحال ما غسلتها، ولكن البنات انا غندير لها واحد، ندوز عليها هكا واحد الغسله، واخا غنغسل غير لتحت فريغو، ما غاداش فريغو البنات ما غاديش نقرب ليه، ما باقي نقي غير لتحت اللي عندي شوية تكرفس ليا الشو كيف ما شفتوا كطيح ليا داكشي ديال الخضرة وداكشي تما. صافي البنات نضرب لها واحد الغسله فعلا تاركه هادشي اللي كاين، واخا بنادم مريضه والله العظيم مريضه ونايضه زعما كندير هادشي، ولكن كيف ما كنقول لكم ما كاينش على من تبركي، ما كاينش على من تمرضي. الحاجة اللي ما نتيش درتيها ما غاديش دار لك، كتصبري وتصعدي في الصبر وتقولي نوض نوجدها. هادشي اللي كاين اخوتي. المهم كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وما تنسونيش ما تنسونيش ما تنسونيش بالدعوات. الله يسهل عليكم، ديروني ختكم، ديروني بنتكم، الله يحفظكم، وحتى الولاد ديروني ختكم، ديروني بنتكم، الله يسهل عليكم. حنا كنقولوا الولاد والبنات، كاينين شي وحدين كيقول لك كتقولي كيديرينا البنات كيديرينا البنات، لا حنا راه كيشاهدونا بنات وولاد. الله يسهل على الجميع يا ربي، غير الدعوات ديالكم الله يحفظكم اخوتي. صافي البنات هي الثلاجة غسلتها، ضربت لها الغسله، رجعات من داكشي، شوفوا كيفاش رجعات. صافي استفدت في هذاك شوية الخضيره اللي عندي تما. البنات هنايا عندي هدي الحامض، عرفتي صايباتو الام ديالي رقداتو جا واعر. دابا نعطيكم الطريقة، عرفتو دغيا طاب في مده يعني قصيرة، والله ما عرفت شنو دارت ليه، ما سولتهاش، دابا نسولها ونشارك معكم الطريقة ديال الحامض، كيجي واعرة كتجي غزاله. هنا البنات عندي هاد القريعات كانوا عندي كديره فيهم déjà العطريه، ولكن جاوني كبار بزاف وما كتبانش ليا فيهم العطريه، وحيدتهم هكا درت فيهم كزبيب سكر glacé، المهم شي حاجة كنديرها فيهم. هنا البنات عندي هنا دايرة دوك الخمارات ديال الايديال. صافي وداكشي اللي تما في الثلاجة. الفريغو البنات ها هو كيف ما كتشوفوا راه ما قربتش ليه، خليته كيف ما هو. صافي هذه هي الثلاجة ديالي خوتي، دابا راه غسلتها وقديتها ورجعت هنايا البنات الكسكسو. صافي غادا هذه الفوره البنات الثانية. صافي غادا نكمل البنات وغادا نوض نجبد عليه نتغدى ونجبد عليه البنات بواحد النعسه الا لقيت وخلوني نعس، الا نعست والله مريضه وقلت علاش لا نشارك معاكم. صافي هنايا البنات انا كنسكي في الكسكسو ديالي، راه جا من داكشي والله العظيم جا غزال. المهم غدانا اللي قسم الله هو هذا، سمحوا لينا اللي كتوحم تسمح لينا، هذا هو غدانا اللي قسم الله، وخيركم في محلكم، هادشي اللي كاين، كل واحد خيره في دارو. درتو البنات غير بشوية ديال اللحم، كان عندي واحد شوية ديال اللحم واحد نص كيلو، صافي درت به الكسكسو وقلت علاش لا نشارك معاكم. هذه هي قصيريتي يا اختي، جا من داكشي، الله يعطيني الصحة. وكنتمنى يعجبكم هذا la vidéo، ودخلوا عندي البنات، راه قلت لكم غنعس، راه ما غناش والله ما كاينش اللي خلاني الناس. انتم اخوتي انا وجهي وجه الناس، وجهي وجه العذاب. يلاه بغيت نتكا الدراري ما خلونيش الناس، قلت اش غندير اش غندير، نوض نعجن لهم واحد المخمارات ولا بطبوطات، كل شنو كيقول لهم على حساب المنطقة ديالهم، كل شنو كيقول، كاين اللي كيقول مخمار، كاين اللي كيقول بطبوط. هادشي اللي عارفه انايا، عارفه غير المخمار والبطبوط. الا كنتو عارفين شي طريقه اخرى خلوها لي في commentaire، شي سميه اخرى خلوها لي في commentaire. هادشي اللي عارفه انايا، كل واحد كاين البلاصة اللي كيقولوا ليه المخمار، وحنا عندنا هنايا جي الدار البيضاء كنقولوا ليه البطبوط. هادشي اللي كاين. صافي عجنتو تما البنات، خليتو تخمر وطيبتو البطبوط البنات، راه كيجي غزال ديال القمح، هذا ديال القمح ديال الزرع ديال النخاله، جا زوين. المهم كنتمنى يعجبكم هذا la vidéo، وما تنسونيش بالاشتراك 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 وبال partage وشي commentaire زوين. الله يسهل عليكم يا ربي. هانتوما البنات البطبوطات ديالي كيف ما جاو واعرين. هانتي شوفي اختي ديال القمح النخاله، يجي زوين بالنخاله. هادي البنات راه خدا لي عمران والو، هو شافني كنطيب قال لي ماما عطيني البطبوط، اعطيته. ايوا البنات بالسلامة عليكم، نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، ومع السلامة.